السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد النهار ان شاء الله آه غنخرجو التمرين الرابعة، ليكزيرسيس 4 ديال البيوشيمي ستركتوريل ديال 2021 2022 فاكولتي دو سيونس دهر المهراز. ديجا كنت لحت لا ريبونس ديالو مي ما درتش لا جوستيفيكاسيون، وفي التمرين طالبين منا لا جوستيفيكاسيون. ان شاء الله دابا غنوليو نديرو التصحيح ديال التمرين افيك لا جوستيفيكاسيون نحاولو نديروها اوغال، وان شاء الله كلشي غيفهم. نبداو التمرين ديالنا. عندنا البوليبيبتيد ام اون لو سومي او ديفيرونت تريتمون سويفون. درنا له بزاف ديال المعالجات. اول حاجه درنا له ليدروليز داسيد. تري بيان. ليدروليز داسيد الانتيغي ديالها هو اننا نكوبيو لي ليزون بيبسيديك اونتر لي زاسيد اميني. عطانا الى حسبتوها ما تلقاو 13 اسيد اميني. فوالا عطاونا 13 اسيد اميني وهنا ما مرتبينش. الحاجه الثانيه لا ديجيستيون افيك لا ديجيستيون على كاربوكسيل بيبسيداز. درنا له لا ديجيستيون هاد بيبسيد ام، درنا له لا ديجيستيون بالكاربوكسيل بيبسيداز. دابخي الكور كنعرفوا ان الكاربوكسيل بيبسيداز كيكوبي في لي كوتي سي تيرمينال عطانا ليزين. تري بيان. اول معلومه عرفناها ان هاد البوليبيبسيد ام في الكوتي سي تيرمينال ديالو عندنا ليزين. تري بيان. نحاولوا نعبروا لها غير بالكوداج دان سول لتر. غنديرو كا. فوالا ها الانترمينال ها السي تيرمينال. عرفنا ان الليزين كاين في السي تيرمينال. طيب ندوزو العمليه الثانيه، لو تريتمون او ايزوتيو سيانات دو فينيل. تري بيان. هذا ديال الانترمينال عطانا الفالين. فوالا الانترمينال غنحطو الفالين، غنرمزولو بفي الكوداج دان سول لتر. تري بيان. لحد الان هادو هما المعلومات اللي نقدروا نجمعوهم. ندوزو الرابعه، تريتمون او برومير دو سيانوجين. لو برومير دو سيانوجين دابخي الكور كنعرفوا انه كيكوبي لي زاسيد اميني انترا بيبسيديك سبيسيفيكمون الميثيونين. كيكوبي افون الميثيونين باردون ابخي الميثيونين. فوالا شنو عطانا البيبسيد ا وعطانا البيبسيد بي. بيبسيد ا والبيبسيد بي. حنا غنمشيو نقلبو على الميثيونين. طيب ا ما فيهاش الميثيونين، بي فوالا الميثيونين ديالنا. هنا شنو هي لاستيوس؟ اننا خصنا نعرفو شكون اللي سابق، واش بي ولا ا. باش نعرفو هنا شكون اللي سابق نحاولو نديرو جوج ديال الفرضيات. تري بيان. غنديرو ا فوالا الميثيونين بي. تري بيان. الميثيونين بي. والفرضية الثانية هو أننا عندنا بي الميثيونين أ. طيب حنا من الكور كنعرفو أن البرومير دو سيانوجين تيكوبي أبخي الميثيونين. غيتكوبا لنا هنا. إلا تكوبا لنا هنا في الفرضية الأولى الميثيونين غيكون في لاسيد اميني أ، وهنا ما كاينش الميثيونين في لاسيد اميني ا. و بي
ما خصوش يكون فيه الميثيونين. فوالا بي عندنا فيه الميثيونين، دونك هادي غالطة. ندوزو نتأكدو في هادي. غتوقع لا كوب هنا، لو بروميير دو سيانوجين غيكوبي هنا، غيخلي لنا بي افيك الميثيونين و ا سون ميثيونين. نمشيو نتأكدو. دونك فوالا ا ما فيهاش الميثيونين و بي فيها الميثيونين. تري بيان، دونك هادي صحيح. دونك عندنا بي عاد ا، بي سابقة ا. تري بيان، دونك غنمشيو نحسبو. غنحسبو بي شحال فيها من اسيد اميني. تري بيان، عندنا 3 د الارانين، 4 5 6 7. دونك قلنا ديجا ان بي سابقة ا. دونك فوالا 1 2 3 4 5 6 7. فوالا الميثيونين ديالنا، حيت هنا وقعت لاكوب ديال البروميغ ديال السيانوجين. دونك فوالا بي ومن بعدو كاين ا. تري بيان، تري بيان. باش نتأكدو ا شحال فيه، 1 2 3 4 5 6. 6 لي زاسيد اميني. دونك 1 2 3 4 5 6. وكاين واحد لانديس واحد اخر هنايا زايد باش نقدروا نتاكدوا منه. الفالين في هاد البوليبيبسيد ام كامل كاين مره واحده، دونك نقدروا نلقاوه غير في بلاصه واحده. تري بيان، دونك parmi 13 اسيد اميني قلنا الفالين مره واحده. دونك وديجا حنا عرفنا الفالين من هنا من 3. ديجا حنا عرفنا الفالين انه في الانترمينال. وهنا بي هي الوحيده اللي فيها الفالين، ما فيهاش. دونك دابخي سا غنعرفو ان بي هي اللي كاينه هنايا في الكوتي انترمينال حيت فيها الفالين. تري بيان، دونك لحد الان هادشي اللي عرفنا الفالين هنا، الميثيونين هنا كا ستادير ليزين بي ا. تري بيان، دونك ندوزو لو تريتمون. فوالا فين وصلنا لو تريتمون ديجا درناه. تري بيان، دابا غندوزو لو تريتمون دو بيبسيد ا اللي هو هذا او دي ان بي اف. هذا ديال الكوتي ان تيرمينال، والكاربوكسيل بيبسيداز ديال الكوتي سي تيرمينال. تري بيان، دونك ديال الان تيرمينال عطانا الكلي، وديال السي تيرمينال عطانا الليزين. تري بيان، هادشي كامل درناه لا. دونك فوالا ا ديالنا كيبدا من هنا وكيسالي هنا. دونك الان تيرمينال ديالو هي هادي. شنو عطاتنا الكلي، دونك هنا الجي. فوالا، والسي تيرمينال ديالو هي هادي، عطاتنا الليزين. دونك هنا ليزين ديجا عارفينها، هادي غير كونفيرمات لينا وصافي. تري بيان، ندوزو لو تريتمون دو بيبسيد بي بهذا ديال الانترمينال و ديال السي تيرمينال. دونك الانترمينال عطانا الفالين، دونك فوالا بي ديالنا. فوالا الفالين في الانترمينال. دونك هادي تري بيان، غير كونفيرمينا. او لو تريتمون بالكاربوكسيل بيبسيداز عطانا الميثيونين، الكاربوكسيل بيبسيداز ديال السي تيرمينال. دونك بي سي تيرمينال، فوالا الميثيونين. دونك هادو كان ممكن ما يعطيهمناش كاع، هادو اي كونفيرماو لينا اننا غاديين مزيان. تري بيان، دونك لا ديجيستيون à la trypsine donne 3 peptides. Très bien, donc d'abord غنديرو la digestion ديال البوليبيبسيد M بلا trypsine donne 3 peptides. Très bien, donc d'après le cours trypsine تيكوبي لينا مورا الإيسيدين، باردون مورا لي زاسيد اميني اشيل لاتيرال بوزيتيف. فوالا مورا لي زاسيد اميني اشيل لاتيرال بوزيتيف صوف الإيسيدين. دونك لي زاسيد اميني اشيل لاتيرال بوزيتيف صوف الإيسيدين هما ليزين و الارجينين. تري بيان، دونك تريبسين كيكوبي لينا مورا ليزين و الارجينين. دونك عندنا سي، عندنا دي، عندنا او لي بيبسيد. دونك سي فيه ليزين، فوالا ليزين تريبتوفان الانين. دونك سي فيه ليزين، دونك هنا وقعت اون كوب. دي الا جينا نقلبو غنلقاو حتى هو فيه ليزين، دونك وقعت اون كوب باردون. اي او عندنا
الارجينين، دونك وقعت ان كوب. تري بيان. دونك هنا خاصنا نكلاسيو هاد دي و سي و دي و او كيما كلاسينا بي و ا. دونك الا جينا نشوفو في البيبسيد دي فيه الفالين، وحنا ديجا الفالين لقيناه في الكوتي ان تيرمينال، دونك امبوسيبل دي تكون سابقه سي وتكون سابقه او. دونك دي هو الاول. تري بيان. دونك دي هو الاول، وشحال فيه ثلاثة، فيه ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. تري بيان. نحاول نستعمل اللون المغاير باش يبان لكم. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. فوالا فين وقعت لاكوب. فوالا دي. دونك قلنا علاش هو الاول، وبما انها هنا فين وقعت لاكوب، دونك هنا فين خصو يكون عندنا شنو خصو يكون عندنا؟ خصو يكون عندنا ليزين، بحيث حنا تريتيناه بالتريبسين. تريبسين كيكوبي مورا ليزين والارجينين. دونك فوالا كا ديالنا. دونك فوالا كا. تري بيان. دابا خاصنا نشوفو شكون اللي سابق، واش سي عاد او ولا او عاد سي. دونك خاصنا نشوفو شكون اللي سابق. تري بيان. دونك الا جينا نشوفو او فيها الميثيونين، والميثيونين ديجا عرفنا البلاصه ديالو، ها هي. والميثيونين كاين مره واحده في البيبسيد كامل، في البيبسيد كامل كاين مره واحده. دونك سيغمون او كاينه هنا. تري بيان. دونك دي سالات لنا هنا غتبدا او بحيث فيها الميثيونين. تري بيان. دونك او شحال فيها؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. دونك هنا فين سالات دي. دونك واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. فوالا. وبما انه هنا فين وقعت لاكوب، دونك شنو خصو يكون عندنا هنا؟ خصو يكون عندنا الارجينين، بحيث حنا تريتينا بالتريبسين كيكوب مورا ليزين والارجينين. دونك هنا اغ. فوالا اغ. تري بيان. دونك اي ما غيبقى لنا الا سي. فوالا السي ديالنا. دونك فوالا السي ديالنا فيه ثلاثة ديال لي زاسيد اميني. دونك فوالا ثلاثة ديالنا. دونك ليزين، تريبتوفان، الالين. تري بيان. دونك هادشي اللي يمكننا نعرفو لحد الان. مزيان. دونك نمشيو هنا. قالك لو تريتمون دي بيبتيد سي. فينا هو السي ديالنا؟ ها هو اللي كيتكون ها الان تيرمينال ديالو، ها السي تيرمينال ديالو. تريتيناه باش بهذا ديال الان تيرمينال او بالكاربوكسيل بيبسيداز ديال السي تيرمينال. دونك اللي خدم، اللي دار المهمه ديالو، اللي دار لا كوب سولمون ديال الان تيرمينال، وعطانا تريبتوفان تي ار بي. دونك فوالا سي. فوالا الان تيرمينال ديالو. هنا خاصو يكون تريبتوفان. الكوداج دان سول لتر ديالو هو دبليو. دونك فوالا دبليو. بقات لنا حاجه وحده، بقات لنا بلاصه وحده، بقى لنا اسيد اميني واحد. دونك بقى لنا الالالين. دونك هذا عرفناه في الان تيرمينال، هذا السي تيرمينال، هذا الالالين. فوالا ا. تري بيان. وهنا نسيت هي ما قلتهاش، بقات لنا بلاصه وحده. هادشي كامل عرفناه، بقات لنا بلاصه وحده. الاو شنو فيه الميثيونين ديجا حطيناه. دونك فوالا الاو كيبدا من هنا وكيسالي هنا. فيه الميثيونين. فيه الاي اس بي اللي هو جبونس دي ولا ان، ما عقلتش بالضبط. غالبا غيكون دي. بون دي ولا ان هنا. دونك تتصحوا لي نتوما، مبقيتش عاقل. دونك نحطو حنا دي. الجليسين ديجا لقيناه، اي الارجينين ديجا لقيناه. دونك هنا دي ولا ان. فوالا. دونك
هاد البارتي كاملة لقيناها. طيب دونك نمشيو فين وصلنا لحد الان. فوالا لو تريتمون ديال سي عطانا تريبتوفان، دونك ديجا درناها. لو تريتمون ديال او بهذا ديال الانترمينال البي اي تي سي عطانا الميثيونين. تريتمون ديال او تري بيان، او تري بيان الانترمينال ديالو دونك الميثيونين. دونك هنا غير كونفيرماو لينا لو تريتمون ديال دي. دونك دي فين تيبدا؟ ها هو دي، ها فين تيبدا ها فين تيسالي. لو تريتمون ديال دي باش بلا شيموتريبسين. لا شيموتريبسين كيكوبي لينا لي زاسيد اميني لانترا بيبسيديك، كيكوبي لينا لي زاسيد اميني انترا بيبسيديك. شكون هما بالضبط؟ كيكوبي لينا لي اروماتيك سوف تريبتوفان وإلا بقيت عاقل، وكيكوبي لينا فوالا، وكيكوبي لينا الاليفاتيك صوف الجليسين. تري بيان. دونك الاليفاتيك صوف الجليسين هما لالانين، الفالين، اللوسين والايزولوسين. او الاروماتيك صوف تريبتوفان هما الفينيلالانين صوف تيروزين، هما الفينيلالانين و تريبتوفان. دونك فين ما شفنا هاد لي زاسيد اميني بوسيبل تكون لا كوب تما. هنا سولمون عندنا غير الفالين و الالانين. دونك هنا وقعت لا كوب هنا، وقعت لا كوب هنا، وقعت لا كوب هنا. تري بيان. هما ديجا عطاونا هادو بالترتيب، وهادو لي اونتر بارونتيز ما مرتبينش. دونك ديجا عاطين الفالين موراه الالانين موراه الالانين. دونك فوالا فالين الانين الانين. تري بيان. دونك ديجا عارفين ان هنا ليزين عندنا هنا. دونك بقالنا غير الالانين والبرولين نرتبوهم في هاد جوج ديال البلايص. دونك عندنا واحد لا كونديسيون تري امبورطونط في الكور، ان باش هاد تيرموليزين تيرموليزين يدير لا كوب، ما خاص البرولين يكون اغوش ديال الالانين. تري بيان. وبما انهم داروهم لنا، دونك هنا فين وقعت لا كوب ما داروناش اونتر بارونتيز، وهنا دارونا اونتر بارونتيز. دونك هنا ما وقعتش كوب. ولا كونديسيون باش انها ما توقعش كوب، خاص البرولين يكون قبل من الالانين، يكون اغوش. تري بيان. دونك هنا غتجينا بي، اي هنا غتجينا فوالا. تري بيان. دونك فوالا كما كتشوفوا غنحصلوا على البيبسيد ام بلي 13 اسيد اميني ديالو. دونك فوالا هادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا استفدتوا. اللي مازال ما فهمش شي حاجه نزيدو نحاولوا نشرحوا عليها ان شاء الله. والله يوفق الجميع.